هاي نولي لموضوعنا المفضل، والموضوع المفضل لنا واللي هو المخريس. المخريس اروحني. Increíble la situación. يا خذوا المغاربة يا كاين بوزيد في الارض، موتوا على الرجاء. موت على حياتك قبل يا خاوتي. عباك واش صرا لهم والله يا اخو، راحوا شغل تبع شغل حنايا دوك نروح نحرك البومرداس، فاهم؟ شغل ما نقدرش ندخل البومرداس مقودة ونفرح كي ندخل زعما، فاهم؟ شغل كي يخلوني ندخل نفرح يا خو. مقود قال استعمار على بالك، اقسم بالله يا. ونحن داك الشيء ديال البنية التحتية، هاي بنيه تحتيه يا. ما نسلموش. Increíble la situación ahora mismo. راحوا حراقه الولاية، راك فاهم؟ شغل حرقوا من المغرب للمغرب، مقودين كاع. قال لك هجوم المغاربة الى المغرب. افهم دوك هاتيك، افهم، هاي افهم يا خو. حرقوا وين؟ حرقوا من المروك. وين راحوا؟ للمروك. كيف هادي؟ ايه parce que OK. صح الله يا اخو، كيما قال له اسمه، كيما قالها هذاك توبي. I ain't got no motherfucker. That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker. West side, bad خلاص قص يا اخو، نبداو stream خاوتي.